تعملوه في اوضتي، اطلعوا بره. الله، دي اجازه هتبقى حلوه. مساء الخير يا فندم. ايه ده؟ ايه في ايه؟ الفنان عندنا في جولدن يوروب. اهلا وسهلا، اهلا وسهلا. ازي حضرتك، عامل ايه؟ الحمد لله، ربنا يخليك. الحمد لله. ازي حضرتك؟ انا جاي بس معلش عايز الحق العرض. عرض ايه؟ مش انتوا عاملين عرض ليله بجنيه؟ طبعا موجود ها؟ طبعا. طب بسرعه بقى. يلا يا فندم. طبعا الاول بس الصوره مع حضرتك. صوره بسرعه. حاضر، ده وقته. طب صوره. حضرتك الفنان؟ ثانيه واحده، اهلا وسهلا. ثانيه واحده اخد الفنان احمد تهامي. معلش معلش بس اخد صوره بس عشان هو ماله مش مقدرك ليه يا معلم؟ ده هو متواضع بس مش عارف ماله فيه. تلاقيه جعان ما بتشوفش افلامه ولا ايه؟ انت بتديله كده هتلاقيه جعان. نظرها كده معلش. ايه ده؟ هامله الابلكيشن ده؟ فنان يا فنان يا عم ايه ده؟ اتفضل يا فنان. اتفضل. انت عرفت منين؟ انت عرفت منين انا جعان؟ متواضع بس مش عارف بتعملنا ليه كده. سيبني بقى، عايز الحق العرض. يا عم هنتضرب بس. تمام. فين الشنط اللي مع حضرتك؟ الشنط جايه ورايا. فين الشنط؟ اهي الشنط جت. فين الشنط يا فندم؟ هي دي الشنط. هو حضرتك جاي تلحق العرض ولا جاي تلحق الحصه؟ الحق ايه؟ الحصه. انت دمك خفيف قوي. الحصه والنبي بسرعه، عايز الحق العرض. ايه؟ يا ترى بقى معاك جنيه؟ جنيه؟ الجنيه اهو. شفت بقى، عامل حساب انا. هوب. ملك ولا كتابه؟ ملك. ايه ده؟ في ايه؟ كتابه ولا ملك. ها؟ ملك كلام. ها؟ لا، كتابة. هاخده لو خسرت هاخده. ها؟ لا يا خساره. ايه انت؟ كتابه. مين قال ايه؟ كتابة. وانت؟ وانت ملك ولا كتابه؟ كتابه. انتوا اللي كسبتوا. يلا بقى عشان الحق العرض. يلا وراه. ايه ده؟ لا مش معقول. الله. ها يا فندم. ايه يا فندم؟ الله. ها يا فندم، الروم عجبتك؟ عجبتني جدا. ايه الفيو الرائع ده؟ ايه ده؟ انتوا بتعملوا ايه في اوضتي؟ اطلعوا بره.